البنات ما يخرج من الجمعة غير الشيطان. حتى انا غنجرب معكم بريده. السلام عليكم اخواتي في الله، معكم ام عز الدين من قناة ام عز الدين. نتمنى من الله سبحانه وتعالى يلقاكم الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. هنايا البنات انا غنوجد معكم بريده. هنايا عندي الكاس ديال سنيده، بسم الله. عندي هنايا نص لتر ديال الحليب. هاد الحليب البنات ديال بلدي ديال البقر، نسيطرو شي حاجة. المهم زيد تقريبا واحد الكاس ديال الماء. هنايا عندي اطر ونص ديال الماء. هنايا صافي غنجرب معكم غير اطرو تنشوف الا باقي خاصني الماء غنزيد. الصراحة البنات انا اول مرة نجربها معكم، ما متاكداش، ما بغيتش ندير اطرو نص كاملة. هنايا عندي النكهة ديال الخوخ. صافي دابا غنحرك هاد المكونات هادو كاملين ونرجع معاكم. طبعا نبدا نحرك، بسم الله. هو شنو غنقول لكم البنات، اللون هو هذاك، ولكن المذاق ما عرفتش. المهم راه عندي كلشي بارد، الحليب والماء كلشي بارد. دابا غندوق ونعطيكم. هنايا البنات بسم الله غندوق ونرد عليكم، بسم الله. والله العظيم البنات يا سلام، والله العظيم تا جربوه البنات ما غتندموش. انا درت النكهة ديال الخوخ جات معاه رائعة قسما بالله البنات، جا غزال الصراحة. انا بغيت نجرب غير على الله وصافي، والله العظيم تا غزال البنات، جربوه ما غتندموش والله العظيم تا. انا كنشوف الفيديوهات الناس كيديروا، انا قلت ما كيفاش غي يجي الماء مع الحليب. الصراحة يا البنات رائع قسما بالله. دابا عاد نرجع نكمل ديك الكمية. الصراحة انا خفت غير نخسر فيه المكونات، ولكن الصراحة البنات يستاهل يستاهل يستاهل. الصراحة نعطيكم على 100 100 على 100، الصراحة يستاهل قسما بالله. والحلاوه يا البنات نتوما على حسب الرغبة. الماء يا البنات راه درت ايطرو في نص لتر ديال الحليب. هنايا راه باقي نص لتر، باقي هاد نص لتر غنزيدو هنايا، غنعمرو هنايا باش نخويه في القراعي، نحطوه في الثلاجة. الصراحة يا البنات والله العظيم تجاتني الدهشة، حيت ما كنتش متوقعه من هاد المكونات هذه خرج لي هاد العصير غزال ما شاء الله. اللي باقي ما جربتش هاد العصير غير جربوه يا البنات. نخويه في القراية دابا. ما عنديش هذاك اللي كان ديال